السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ماما هاجر. هاد النهار غادي نوجدو ماك فلوري كيت كات. دونك بالنسبه لماك فلوري كما كتشوفوا انا قاسمه لي زانغريديون سور دو. عندي السكر مع الزبده اللي غنوجد بهم لاصوص كراميل. بالنسبه للسكر غتشوفوا معايا طريقه التحضير. كنحتاج كاس ديال السكر، معلقه ديال الزبده، كنزيد عليها 4 كاس ديال لا كريم ليكيد. بالنسبه لماك فلوري غادي نحتاجو لا كريم ليكيد نسيترون اللي كنطلعها في مولينكس وكنزيد عليها حليب مركز. الوغ vous avez le choix سوا ديروا كراميل سوا ديروا العادي. ان توكا دابا نبارطاجي ان شاء الله معكم طريقه عمل حليب مركز في الدار. دونك ما تنساوش ديروا ابوني في لاباج باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. وانا هاد المره اختاريت نزيد فيه حتى لا كريم شونتي. vous avez le choix تقدروا تطلعوا هي لا كريم ليكيد مع تحليوها بالحليب المركز وديروها تكونجلا. المهم نفس طريقه التحضير. عندكم لا كريم شونتي ديروها حتى هي. وانا غندوزو دابا نحضروا انصامبل ماك فلوري. دونك اول حاجه غادي نبداو دابا بها هي لا كريم شونتي. كما كتشوفوا 4 لتر هو ليكيفالون ديال هاد الكاس. غادي نزيدو فيه لا كريم شونتي فوالا. طريقه سهله بزاف وكيجي غزال بزاف. فوالا نبداو بسم الله. كتشوفوا معايا من بعد ما طلعت لا كريم شونتي هي ديالها. دابا غادي نزيدو عليها لا كريم ليكيد. دونك كما سبق لي وقلت لكم بغيتو ديروا لا كريم شونتي اي لا كريم ليكيد مع لو لي كونسونطري. سينو ما عندكمش لا كريم شونتي ديروا هي لا كريم ليكيد طلعوها وزيدوا عليها لو لي كونسونطري. انا كنديرهم بجوج كيجيو فنين. لا كونتيتي وسي كتجي كثيره سورتو كو انا كنوجدو كنخليه في الكونجيلاتور. دابا ولا ما بقاش كيخطيني من الكونجيلاتور هي كنبغيه كنتشهاه لا انا لا لي زونفون. كنجبدو كيكون عندي ديجا كونجلي وكنعاود نطحنو شويه ديال الحليب. فوزالي فوار فاش نجيو نطحنو انصامبل فريمون كنزيد هي قطيره د الحليب وكتجي لا تيكستور ديالو بحال اللي شريناه من برا. دونك فوالا دابا غنزيد نطحن لا كريم فريش ليكيد مع لا كريم شونتي اللي ديجا طلعتها. دونك ها هي دي مازال كتطحن. درت عليه الحليب المركز وغادي نربطو عاوتاني في مولينكس يدور وعاد نوريكم الشكل النهائي ديالو كي كيجي. الوغ دابا من بعد ما طحناه هذا هو الشكل لا تيكستور ديالو. لي با بلون حيت انا دايره لو لي كونسونطري كراميل. الا درتو عادي راه غتبقى بيضه. دونك فوالا دابا هنا هي باش نحضروه ندخلوه للكونجيلاتور. انا سكو في كناخذ هادو عندكم بحالهم ديال لي كلاصون تقدروا نتوما تاخذوهم. غادي تصوبوا غنخويو فيهم هادشي اللي وجدنا غندخلوه يتكونجلا. وفاش كنبغيو ناكلو كراميل تشهيناه ما نوضوش نصوبوا هادشي كل مره. يسوفي ان نخرجوا من الكونجيلاتور ديالنا داكشي كيكون كونجلي كنطحنوه كيكون عندنا الكراميل صوص كراميل اللي كتكون ديجا واجده وكنخويو الكراميل كنزيدوا عليه داك ماك فلوري اللي كيكون جامد وطحناه كيجي لا تيكستور ديال ماك فلوري دماغدو. دونك كيجي غزال كيجي خطير. الا ما عندكمش هادو ما عندكمش ديال لي كلاصون يسيفي انكم تاخذوا طاسه بلاستيك تصوبوا فيها هاد الليكيد وتدخلوها الكونجيلاتور. تقرب تكونجلا غتخرجوها تهرسوها اي حاجه عندكم معلقه شي حاجه وتعاودوا تخلوه يتكونجلا. فاش كتبغيو تحطوه في داك الساعه شهيتوه يسيفي انكم تهزوا من داك الطاسه وطحنوه. وكما قلت لكم غتذوقوه صوص كراميل صوص شوكولا كيت كات ام ان ام vous avez le choix. دونك دابا ندوزو نوجدوه باش يدخل الكونجيلاتور. دونك انا غادي دابا نبدا نصور نخوي حتى كيجي ان ديليس كيجي غزال
غتبقاو كاع تاخذوه من برا توليو دائما تصاوبوا في الدار. فوالا اي فوالا هادي تشرقات ليا شويه. دونك فوالا انا غادي نكمل هادشي اللي بقى غنديرو انا في طاسه في البلاستيك وغادي ندخلو. دونك ندخل هادشي الكونجيلاتور ونجيو نوجدو انصومبل لاصوص كراميل. دونك انا هادشي اللي بقى لي درتو في بواطون بلاستيك وندخلو الكونجيلاتور. اي فوالا دابا ندوزو نوجدو لا كريم كراميل. درت سنيده اللي غنردها تكراميليزا فوق في البوطه. ابخي اون فوا غادي تذوب سنيده غنزيد عليها معلقه زبده، غتذوب الزبده غنزيد عليها ربع كاس ديال لا كريم فريش وغتعطينا صوص كراميل. دونك دابا غادي نخوي الكراميل اللي وجدت وغادي نخليه يبرد. دابا مازال سخون، فاش كيبرد كيزيد يعقد. وهذه هي لاصوص كراميل كي با اكومباني لو ماكفلوري. دونك فوالا من بعد ما تجمدنا ماكفلوري انا نسيت منو درتو هنا باش غادي نطحنو. دونك فوالا غادي نطحن ونجيو نحطوه في الكويسات. دونك ندوزو نطحنوه انصومبل. دونك انا دابا غنزيد فيه قطيره ديال الحليب باش كيجي مويل بزاف بحال الكلاكيط ماركون. فريمون زدت قطيره صغيره ديال الحليب. دونك فوالا بعد ما تطحن ها هو نهزوه بالمعلقه. الا عندكم هذاك فين كديروا لا كريم شونتي وتحطوه ديروه. انا شريت هاد الكونفينمون ما كاينش لينا ناخذو. غادي نجي اول حاجه خديت هي الكراميل اللي درتها. فوالا سي لا ميم تيكستور ديال الماك كيجي غزال مع لي زونفون او فيه كيت كات. دونك درتو لهم كيت كات. تقدروا ديروا امينانس. انا كنصور الفيديو وهما واقفين حدايا كيتسناوني نوجدو باش ياكلوه. دونك يكون بالكم ديجا ديال في الفيديو. دونك فوالا غادي ناخد هذا دابا كيتكات. Intéressant de les préparer une lisse avec vos enfants. Et voilà. Et voilà. Voilà. On m'a fleuri. Tiens, سال صحة وراحة. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وابوني لاباج وتبارطاجيوها مع الناس اللي عجبتهم. دونك انا زدت شويه د لا كريم شونتي من الفوق. صحتكم وراحتكم. لي زونفون سون ان تران دو لايكي فريمون ils adorent cette recette. صحة وراحة.